شوف. هيا السلام عليكم. سلام خالد. واش راك؟ اش ça va؟ خويا سيدي، هذه غيبه يا سيدي، رحت علينا وخليتنا. يا خويا راني هنا، انا وليت باسين مع الخدمة هنايا. الله غالب، هاك على بالك، هاك على بالك. على سلامتك. قتلتنا بالتصاور هذوك تاع سنغافورة والحطه وكاع، على بالك انا حبيت نروح لثم ونجي من سنغافورة لهنا. يا سيدي راني هاي ولات، هاي ولات. هاي ريحنا في دويره. هاي ولات، هاي ولات، هاي ولات. واش رايك في كيف واش رايك؟ اليوم جيت premier jour، راني جيت شفت. لا لا، c'est formidable. نقول لك حاجه، اقسم بالله غير يعني من اروع ما يكون. والحاجة اللي تلفت الانتباه هي يعني ماشي جماعة اللي خدمت، امه دويره كاع. دويره كاع، les jeunes. شوف دويره كاع، دراري صغار، les jeunes، les jeunes filles، garçons. جاو كامل. شفت تصاور، شفت فيديو، شفتو. رجال، نساء، عجايز، ساهموا قدر حتى الميديا جاو. جاو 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 شروق. جاو شروق، جاو نهار. سمعوا بها. سمعوا سمعوا. قال لك اول مبادرة على مستوى الوطن. وحنا نقول لي حيقول عممناها ان شاء الله. حنا دوك نعموها كاع دويره، وان شاء الله تولي بلديات كاع تاع l'Algérie يديروا واش درنا حنا. هذه بلادنا هذه ولازم نقوها، هذه بلادنا هذه، هذه ما بلاد حتى واحد. ماشي غير دويره، ماشي غير دويره، دويرة. بلادنا الجزائر بلادنا، اللي حب حب ومن كره من كره. هذه l'Algérie تاعنا، ماتوا عليها رجال وحنا نوقفوا عليها ان شاء الله، باذن الله نوقفوا عليها. حنا ابسط حاجة اللي درناها. احسن من المبادرة هذه جات هكذاك عفوية. والله غير جات عفويه، واللي جابها اسلام، يعني واحد ما يكذبش، اسلام دارها. كاين des jeunes، كاين les jeunes اللي كانوا متحمسين بزاف. ايه كانوا بزاف متحمسين. حمزه. كانوا بزاف متحمسين، les jeunes كاع تاع الدنيا كانوا متحمسين. كاين حمزه، هارون، محمد لزو. معليش انا مع الاخر تحمسوا لها. المهم كيفاش يقولوا مصور. كانوا متحمسين عليها، زعما ما لقاوش شغل اللي بوسيهم، جا اسلام بوساهم. وزاد بوسا. واللي صراو هذوك الواقع اللي صرات هذيك زادت. voilà، يعني المشاكل اللي صراو هذاك الوقت بوساو الدويره باش ينوضوا عليها. voilà، من دوك اليوم جيت انا كي جيت من جيت juste منا، قلت الله غير نضرب دوره. تدخل ضرب دوره. شفت والله غير هنايا قاعد نشوف. اسمع اسمع. حاجة تبدلت. البارح قاعدين انا وفريد بالقاضي، قاعدين هنايا مع الجماعة يخدموا هذه la brique plinthe. والله غير تجاوزوا جلسه، بالك عندهم زعما ما جاوش دويره. والله غير نخلعوا، انا نسمع فيها تقول لها شتي كيفاش ولات، شحال ولات شابه. قلت لها الحاجة مازال زيدي تشوفي دويره، مازال زيدي تولي شابه ان شاء الله اكثر. شوف شوف، هبطت منها جهة ال bassin، الجماعة واش راهم تاع ال bassin. مازال ما باش بس انا عجبتني تاع الاربعة قدام الاربعة سي الاربعة، شنو واش يديروا؟ bien sûr يصبغوا كاع. يغرسوا. شوف يغرسوا، هم صبغوا كاع le grillage. ال grillage تاع الجهة تاع الجهة. يا ودي صبغوه رجعوه ما شاء الله. دوك اللي عنده نقولوا شحال ما جاش للدويره ويدخل دوكا يشوفها يقول لك c'est pas possible، بين لا وضعوها تبدل الدويره. هكذا نحبوها دويره، دويره ماشي فوضى. كنت نهضر مع فاتح قلت قال لي، قلت له هذه ولات شغل العدوى ولا ب chaque quartier. et bien sûr هي بدات هنا في طريق زيتون، طريق زيتون. طريق زيتون بدات هنا. بدات. ومن بعد تعمت كاع بلديه دويره كي شافوها هكذا. كاين ناس يحبوا دويره، والله غير يحبوا دويره. قال لك تعمت تاع ال bassin، l'abattoir، من ان شاء الله بيت بن جلالي، la CNEP، جماعة كاع 24 فيفري، ناس كاع يتنقيو باش تعطي نظره شابه البلدية تاعنا. حتى البلدية تاعنا ام يا وليدي. اسمع، ملكه الساحة، الناس اللي عطات لها الاسم هذا ما غلطوش. ملكه الساحة، c'est une reine دويره، واش راه تولي ماشي reine، تولي une déesse. ها شو كيف ولات. الناس ولات تخرج كيما نقولوا تخرج à l'aise، ما كان circulation، ما كان زبل طايح في السماء، ما كان ساشيات. واش شوف حتى في الليل وراهم مازالوا يخدموا. bien sûr، هذاك ما كلاش قلبوا عاد يخدم في الليل وكما نقولوا بالله في سبيل الله باش يحب دويره. ماشي يستنى باش يخلصوا. لا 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 لا، والله غير مدوا من جيوبهم. والله غير ناس يا خالد انا حاضر لها ويعرفوهم، ناس جايزين منا، قلنا واش خصوكم صبيغه، راح جاب صبيغه وزاد جا حطها وراح. وشاف كان اللي جا واحد مرة قال لك خلصت لهم كاس des casse-croûtes، سمعت بها؟ شرات لهم كاسكروتات. جات مراة من دويره، بنت دويره، كي شافت ولا دويره يخدموا les familles اللي ما فيه الخير. البلدية. البلدية تاعنا، ماشي البلد، المدينة تاعنا. راحت شرات لهم sandwichs déjà. انا خالد هنا شوف البلاصة اللي فيها قعدت حتى ل 11 ونص تاع الليل، بعد خلاص عييت. شفت تصور كذا. deux gosses، دراري صغار، راك شو هذا الاحمر والابيض تاع la bordure هذا هما صبغوهم، والله غير صبغوهم زوج دراري صغار. لحقت 11 ونص قلت لهم يا ولادي خلاص روحوا، قال لي عمو ما نروحش نكمل. والله غير لحقوا معنا ال rond-point وينقوا، وغدوه من ذاك جاو عند ال rond-point هذاك نقاو معانا، والشتا طيح بالكاز وحنا واقفين معاه. الدويره تاعنا خويا. كاين les jeunes. الدويره تاعنا. لا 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 لا، les jeunes تاع دويره اقسم بالله العظيم غير يحبوا بلادهم. وشوف بالقصر شو كيف ولاو. كاين واحد les jeunes، هذو les jeunes جايين جدد، والله غير كيفاش تشوفهم كيف يخدموا تقول خالص عليها. tellement يحب الدويره تقول خالص عليها. كيفاش كان يخدم يعني. اباك انا شفت تشجع. من قبيلات، شفت اني في الطريق طلعت على الجامع. قلت لهم ينقوا ثاني من. كاع نقول لك كاع. انا حرت انا نمشي من كل دولة. هذه المبادرة عمت كاع في مدينة الدويره. عمت كاع. ماشي قال يا ودي خاطينا وهذوك شو يديروا جايحين، والله غير ولاو يقولوا اسمع شوف جماعة هذوك يخدموا، اي يديروا كيما هما، اي عندهم، ولاو كاع يعاندوا باش محبة لمدينتنا العزيزه، محبة pour l'amour de notre ville. C'est une ville très chère. اسمع، احنا راحت الهوية وعدنا رجعناها بفضل ولادها. بصح لازم يوقفوا ولازم يكونوا حذرين، لازم يكونوا يقظين. لازم يكونوا يقظين. الحمد لله دوكا parce que يعني كل حاجة راهي تسير على ما يرام. Parce que من ذاك يحاول كاين شي ناس راهم حابين يكسروا هذا. لا لا لا، لا، ما ينجموش، ما ينجموش. كل ولادها فاقوا بلي ما ينجموش. الناس هذوك اللي حابين يكسروا ويطربقوا الدنيا والله ما ينجموا. الحمد لله، قلت لك كاين ناس واقفين. المدينة تاعنا ولات كيما كانت، الامن راهو قايم بالدور تاعو الحمد لله. والله غير الحمد لله. الامن، الدرك راهم يخدموا، يعني بارك الله فيهم راهم يخدموا. Les jeunes تاع راهم يخدموا. كل حاجة راهي في بلاصتها، فهمت؟ ان شاء الله تكمل هكذا. لا لا، تكمل هكذا باذن الله بفضل مواليها. كاين لا لا، احنا بالنا بلي كاين نقائص. كاين نقائص هذاك. على بالنا بلي كاين نقائص، بصح راهي جاية petit à petit. Petit à petit كي الحق انت الناس تجيب لك les la brique plinthe ويجوا ناس يخدم. هذو خدموها. خدموها يعني اسمه. لا، في سبيل الله، لا، في سبيل الله، volontariat. خدموها. شوف la brique plinthe كان صبغت في الحيط، يعني راهي ما شاء الله خالد، يعني راهي vraiment une belle rentrée. وان شاء الله les trois rentrées تاع دويره، les rentrées principaux تاع دويره يكونوا في ثلاثة شابين وشابين، يعني ماشي غير les rentrées ولداخل وسط المدينة موسخ. لا لا، ان شاء الله même نسيو نغرسوا واحد الفكرة للمواطنين، نغرسوا لهم واحد الفكره. شحال كاين؟ اسمح لي نقول لك واحد النقطه. كاين trois entrées principales. كاين هذه. واحدة تاع بن جلالي وتاع عين زاير. OK. قلت لك نغرسوا واحد الفكرة تاع النظافه، كل واحد ينقي عند باب دار وخلونا من الزبل هذا اكثر من sachet في n'importe où. Voilà، هذا هذا بال gobelet يمشي يشرب بال gobelet. دوك حنا رانا نقينا الجردينه تاع السيكوار، نقيناها، كانت معمره بالزبل و les gobelets. إيه الحمد لله نقيناها ودرنا لهم ثلاث ساشيات. وتا بلاصات. درنا لهم ثلاث ساشيات. ماذا بينا هذا الناس اللي تجي تسقهوى لازم يكون عندهم ثقافه. Voilà، لازم يكون عندهم petite culture تاع يا سيد ما ترميش les gobelets في، هاو كاين poubelle، ارمي ارمي. ماشي دوك راك كبير، ماشي حتى نقروك، هذه حاجة سهله. وهذاك اللي يدير les gobelets. يمشوا يمشوا، معليش كي تلقى une poubelle ارمي في la poubelle، ما تخلي. ويرميو القهوة هذيك، زيد القهوة هذيك ثاني تفرغ. ايه، ما تسبش المدينه. ياك احنا مؤمنين ولا ماشي مؤمنين؟ انا كفار. نظافة من الايمان. يعني نظفوا المدينة تاعنا، نظفوا المدينة تاعنا، نرجعوها poupée كاع. الناس بكري كان يقول لك حيدره والاخر يقول لك non بارادو سيدي يايا. دوك سيدي يايا في دويره. سيدي يايا. سيدي يايا في دويره. دوك دويره تولي سيدي يايا. ايه، و pourquoi pas، pourquoi pas سيدي يايا. Voilà. باذن الله ان شاء الله كاين واحد النقاط، ان شاء الله la salle omnisports تولي une piscine هنايا. والله غير دويره تولي une ville، كيفاش نقولوا حنايا، une ville اللي فيها exemplaire، voilà، exemplaire اللي فيها كلش. مثاليه. محمد، هذه التصويره هذه اللي هنايا اللي سماها. هذه سماها بوتلجة. هذه اللي ما يشفاش عليها. بارك الله فيك. فكروا هذه c'est la colonne. شفاك درنا فيديو. نشفى لها place la colonne، نشفى لها، درنا عليها فيديو. Place la colonne كانت لي في la placette. Voilà. انا كنت نقرا en 76، نقرا في سيدي موسى. تبان منا. كانت منا تبان. كنت نقرا في سيدي موسى، كي نجي طالع للدار نقعد فيها. نقعد فيها ونبدا نشوف، كانوا من ذاك الطوموبيلات يجوزوا، Passat و Ritmo ارويت وكاع. تحسبوا فيهم. تحسبوا فيهم. Mais هذه كانت ال symbole تاع دويره، place de la colonne. واش رايك محمد في المبادره؟ قال لك الناس راهم يقول لك بلي نعاودوا نديروا وحده كيما هذه باش نعاودوا نحيو تاريخ الدويره باش تبين بلي الدويره. واش رايك؟ Je suis pour. كاين جماعة يقول لك non، باللي حاجة استعماريه. استعماريه. وقال لك حاجة تاع حاجه تاع فن، حاجة تاع فن وحاجه تاع ثقافة ولات استعماريه. انا كون جات لي رجعها la place la colonne، رجعها la place la colonne ثم. تاريخية تاع تاريخ، parce que كاين تصاور. كاين تصاور بلي دويره عندها تاريخ. عندها تاريخ دويره. دويره عندها تاريخ. انا شوف، انا كنت نحسب هذه، ما كنتش حاضر نهار جات اذاعة البهجة لدويره. جيت كنت هنا. كنت هنا. معليش انا كنت نحسب الدويره تاسست en 1835 كما قريت. يا وتلاقيت مع حميد ضيفي. جبت لي واحد الكتاب او عنده، وبارك الله فيه على المعلومات اللي عطاهم لي، باللي دويره كانت ت exister في عهد النوميديين. عهد الفينيقيين، قلت لك النوميديين. في عهد الفينيقيين. راهي قال لك ولقاو في الدويره هذه، هو عنده كتابه اللي حاب يقراه يروح عند حميد ضيفي يعطيلو. لقاو باللي كاين اثار تاع هذاك الوقت، اثار تاع الفينيقيين والرومانيين كان عندهم، وداوهم راهم في ال musée، بالك راهم في ال musée باردو ولا داوهم من دويره. alors دويره راهي عندها الوف تاع السنين، كيما تيبازا وشرشال. كيما تيبازا وشرشال. ايه دويره راهي تاسست بالك. ما باش نزيد نقول لك، هذا لقيت عنده 2 jours de ça ولا 3 jours de ça، اول كنيسة ماشي كاثوليكيه، الكنيسة الاخرى البروتستانيه. هنا هذيك هذه هنا كانت. نقول لك وين راهي القهوة؟ لا خلاص هي راحت. داوها القهوة. هذيك القهوة كانت هذيك هي les protestants. قال territoire، اول كنيسة territoire national. territoire national، اول كنيسة بنيت في الجزائر كانت في واسمها كنيسة بروتستانتيه تاع les protestants. بروتستانتيه. هذه قال لك territoire national في الجزائر الاولى. اسمع نقول لك حاجة، دويره هذه دويره والله العظيم كنت تقلب عليها غير تاريخ وتاريخ. دويره تاريخ وتاريخ، الله غالب الله غالب طاحت في ايادي خسروها. محمد mais الحمد لله ذوك كانوا مواليها اولادها والله غير هما رجعوا لها القيمة تاعها. والله محمد يا ولادها هذو بانوا في هذه الحملة، بانوا ولادها تاع الصح وخدموها. نقول لك ماشي غير ولادها، même انا كنا لهيه كان معايا عقبه مزيان، كنا في ربع طرق، جا واحد من واد الرمان، جا passager، جا هو ولادو، حبس طوموبيل، خدم معانا وبعد راح شرينا زوج قراع ماء. سعيدة ولا ما سعيدة، ما جاب لنا زوج قراع ماء، ماشي سعيدة، قديله. جابهم والله غير جا عاونا مع زوج ولادو، عاونا خدم مع خدم وقاعد. ومن بعد راح كي سقسيناه قالنا انا مود الرمان، قالنا كي شفتكم انا جايز passager شفتكم حبست. شوف الناس تحب صوالح كيما هذو، المبادرات كيما هذو، وقلت لك بفضل ولادها والله غير دويره تولي المكانة تاعها. محمد الدويره فيها حكاية وحكايات. لا ما فيهاش حكاية، دويره تاريخ، ماشي حكاية وحكايات، دويره تاريخ. دويره عندها تاريخ والله غير تاريخ دويره. bien sûr دويره لازم نبارك، دويره عندها تاريخ. وهاو جا خويا اسلام اللي الفكرة كانت من عنده، يعطيه الصحة بارك الله. كاش ما يزيد يكمل لك في العينات رقم 16، فهمت؟ الفكرة كانت من عنده والحمد لله تعمت. ايا اسلام خويا كمل على الفكرة هذه تاع اللي درناها حنايا. معليش.